على باب سيدنا النبي. الله الله محبوبي ومطلبي. الله الله واني عاشق مصطبي على باب سيدنا النبي، على باب سيدنا النبي. الله الله محبوبي ومطلبي. الله الله واني سلام سلام، ان شاء الله تكونوا في احسن حال. بمناسبة المولد النبوي الشريف اليوم جايتكم بفيديو جديد. راح نعلمكم فيه كيفاش راح ديروا الطمينه. الطمينه هذه ماشي اي طمينه ولا ماشي كي الطمينه المعتادة اللي موالفين نديروها بالدقيق. الطمينه التونسية ولا البسيسه التونسية، خديتها هاد الوصفة من عند جداتي الله يرحمها ان شاء الله. بزاف فيها فوائد وبزاف صحية وبزاف بنينه. كما قلت لكم فيها بزاف فوائد، خاصة دركا رانا في الدخول المدرسي، يعني نقدروا نديروها في الفطور الصباحي للأطفال، خاصة اللي عندهم مرض فقر الدم تاني تنفعهم. المهم قبل ننتقلوا للمكونات نتاعنا ما ننساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وعندنا هنايا المنسمات، كركم والقليل من حبة الحلاوة ولا اليانسون، زعتر، قرفة، إكليل جبل والخروب. نبداو نحمصو كامل هادوك المكونات اللي عندنا، كيما العدس كيما القمح كنا حمصناه من قبل، يعني هنا كان باقينا فقط العدس حمصناه في المقلاة فقط، يعني ياخد لون احمر. هذاك الجلجلان كذلك كنا نحمصو فيه، يعني قيس ما يحمر ولا ياخد لون فقط، يعني كيما دقيق كي نكونو نحمصو فيه. وهنايا من بعد لا حمصناهم كاملين العدس والفول والقمح الجلجلان même الكركم نحمصوه معاهم. الكمية تكون كيما قلت لكم، على حسب نتوما واش راح نديروا ولا واش حابين نديروا كمية. حنا استخدمنا كمية كبيرة باش تبقى لنا. ومن بعد كي نكملوهم كاملين نحمصوهم ونخلطوهم مع بعض راح نرحيوهم. تنجمو تدوهم ما باليش للرحاية يرحيهم الا كانت عندكم كمية كبيرة، ولا كانت كمية صغيرة تنجمو فقط في البيت ترحوها. ما ننساوش نحطو القليل من الملح. وهنا من كملنا ورحيناها، الصراحة ريحتها روعة روعة روعة. هنا راح نذوبو كاس تاعنا تاع الزبدة وكاس تاعنا تاع عسل، ونحطو زوج كيسان من الطمينة تاعنا ولا البسيسة تاعنا، نديروها في الصحن تاعنا ونديرو لها الا حبينا القليل من العسل من فوقها. انا خدمت بهذا الطابع نتاع الكتابة المولد النبوي، ماشي غالي يعني normal. المهم ديري من فوقو القرفه، وتقدري ثاني كذلك تزينيه بالمكسرات ولا باي حاجة كي حباتيها. وهكا نكونوا وجدنا طمينه تاعنا البنينه والمعبيه فوائد مليحة تنفعنا لصحتنا. وقبل لا نوريكم اجواء تاعنا تاع الميلود ما تنساوش ديروا الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس وكملوا معنا الفيديو. درنا المهلبية ولا العصيدة التونسية، وهنايا درنا الشخشوخة. جات بزاف بنينة وهايلة. الا حبيتو ندير لكم الطريقة تاعها خلوا لي في les commentaires باش نديرها في فيديو واحد اخر ما يجينا. جمال النبي سيدنا النبي. أحلى الصلاة على النبي كسوب النور. يا عاشقين سيدنا النبي صلوا على نوره. أحلى الصلاة على النبي كسوب النور. وقروا الكتاب دققوا في آياته وسطوره، هتلاقوا سيدنا النبي أولى بنا.